استنيت، جيت يا هنايا وجه ويايا طيفك من المدرسة للبيت. سنة يا سنسن جيت لك اهو. هاي زين. عايزة اسلم بس عليك علشان ايدي تمس ايديك، واشعر انك فعلا جنبي داخل قلبي وخارج. عايزة اسلم بس عليك علشان ايدي تمس ايديك، واشعر انك فعلا جنبي داخل قلبي وخارج قلبي. جيت مكسوفة لكن ملهوفة والنبي حتى ما تغدي. جيت مكسوفة لكن ملهوفة والنبي حتى ما تغدي. جيت ومنايا اشوفك جيت، جيت يا عينيا واستنيت. جيت مستنيت، جيت يا هنايا وجه ويايا طيفك من المدرسة للبيت. سنة يا سمسم جيت لك اهو، جيت لك اهو قبل ميعادنا كمان هنا اهو. سنة يا سمسم جيت لك اهو قبل ميعادنا كمان هنا اهو. جيت ومنايا اشوفك جيت، جيت يا عينيا واستنيت. وين الغزلان يا عربة وانا ابكي دمع حالي، وين الغزلان يا عربة وانا ابكي دمع حالي، زمان يروح والمجروح جروح تضل يا خالي، قولوا لا تعود يا والله تعود عيون السود يا حالي. يا بياض يا بياض له، يا بياض يا بياض له، له يا بياض يا بياض له، يا بياض يا بياض له. شو؟ واو. ملاحظات. أنا بس عندي ملاحظة صغيرة. فين أنت قلت يابا يابا لا. بص، لا أنا بس أنا كل حاجة حلوة معانا، بس بقالي يوم ما شفت النوم واني بدور عليها، عليها غاب انت عليها بس يعني قطشتها بدري، فاهم؟ بقالي يوم ما شفت النوم العرب حلوة قوي فيها واني بدور عليها. ما بعطيها حقها. بالظبط، يعني كل القفلات معظمها بتخلص بدري عندك النفس، فاهم؟ يعني خد نفس في النص احسن. العرب هون بقالي يوم ما شفت النوم واني بدور في هون. وين الغزلان يا عربان يا عربان عليا. انت بتقولها مع مزيكا احلى من دلوقتي. ممكن يا عربان في هون. زمان يروح والمجروح جروح تضل يا خالي، قولوا لا تعود والله تعود وعيون السود لحال. كيف بدي اقول بالنص موال بس ما خلاني، ما فيش وقت بقى. طول الهجر يا ليلى خلقني. لا لا لا، ما اديتها موال مع مدام ماري على العجم. يا عيني. بس بتحبني. بتحب. يلا روح عشان أنا كمان اسمع مرة. انا بس لازم يرجع صوتي. لا هي بس انت على فكرة بتغني صوتك يعني حلو فيه. انا وهيك مش رايح خالص، ما حسيتش. يابا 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 يابا. لا شو بك؟ شو الموضوع؟ لا لا اصبر، شو الموضوع؟ بدي افكر فيها. في شيء. طب شو؟ في شيء، في شيء، عن شيء، عن شيء، عن شيء. عن شو؟ نحن nominee؟ لا شيء غير. عن شو؟ هلا خلي بس هيك الجملة. ما في اقول لك هلا، اصبر شوي، بدي اقعد معك لحالنا، رح اقول لك شيء. اليوم؟ اليوم، اليوم ايه. شو رافائيل؟ شوف وين الكلمات.